السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة للبنات المبتدئات اللي طلبوا ان احنا نطبق بعض الوحدات البسيطة لعمل بطانية بيبي او مفرش للسرير. ومش بس كده، احنا ممكن نعمل منها شال مستطيل او كوفية او شنطة او طاقية او كارديجان او بلوزة او ستارة او اي حاجة انت حابة تكونيها من مربعات. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. وزي ما قلت معاكم من البدايه، وحدتنا مخصصه النهارده مخصوص للبنات المبتدئات، لان كتير من البنات المحترفات اظن او اعتقد ان انتم ممكن تكونوا عارفينها. وحدتنا بعتبرها مراجعه على غرزه العمود وغرزه الباف وغرزه البوب كورن وكمان غرزه الجراني، وان شاء الله هشرح معاكم طريقه التشبيك باستخدام غرزه الجراني. الوحدة سهلة وبسيطة وممكن نستخدمها باستخدام لون واحد للقطعة كلها اللي بتشتغليها، سواء مفرش او بلوزة او اي طبعا قطعة بتشتغليها بالقطعة كلها، المربع كله بلون واحد، وكمان كل عدد المربعات بلون واحد مفيش مشكلة. وممكن نستخدم مجموعة من الالوان، يعني ممكن المربع الواحد استخدم فيه 4 الوان. تمام يا بنات؟ كلهم بيكونوا بسمك خيط واحد وبحجم ابرة واحد بتستخدميها لكل المربعات. طيب بنخلي اللون الاخير وليكن اللون الابيض او الاسود او اي لون انت حباه، بيكون هو اللون الوحيد، لون السطر الاخير اللي بيوحد لي القطعة كلها اللي انا بشتغلها مع بعض. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط متوسط السمك مع ابرة رقم 3.5 ملم. ابرتنا دي 3.75 لكن هي ما يعادل 3.5 ملم من ابر السيليكون والالومنيوم. في البداية ببتدي اكون دائرة سحرية، بسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الاصابع الف الخيط بالشكل ده وارجع للخلف واجي تاني للامام. الخيط مش بيكون جنب بعضه، بيكون عكس بعض بشكل حرف الاكس، وارجعي تاني للخلف. لفي ايدك الناحية التانية تكون عندك حلقتين، اسحبي انزلي من تحت الحلقة الاولى واسحبي من تحتها الحلقة التانية. لفي ايدك وخرجي الخيط واحدة واحدة من على ايديكي، وتأكدي ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية حافظي عليه، نقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية. اما طرف الخيط المتصل بالشلة ارفعه على ايدي عشان اشتغل. ما اقدرش اشتغل داخل الدائرة السحرية قبل ما اقفلها. عندك على الابرة حلقة، لف الخيط واخرجي منها بسلسلة. السلسلة دي بتقفلي الدائرة السحرية وبتكون جزء من ارتفاع الغرزة الأولى، وبنشتغل السطر الأول بغرزة العمود بلفة وبيكون ارتفاعه 3 سلسلة. يعني بقيلي على السلسلة دي كمان سلسلتين، 1 2، وهعتبر ال3 سلاسل دول أول عمود بلفة موجود معايا. داخل الدائرة السحرية هكون 16 غرزة عمود بلفة. كونا كده أول واحد منهم، لكن هو مش بشكل طبيعي، لسه ما اشتغلناش بشكل طبيعي، احنا كده اشتغلناه مجرد سلاسل. طيب ازاي بشتغل بقى العمود بلفة بشكل طبيعي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، جاي من اسم العمود انه عمود بلفة واحدة، يعني لف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معاكي حلقتين، ادخلي داخل الدائرة، اسحبي الخيط واخرجي تاني، معاكي 3 حلقات على الابرة، اسحبي الخيط واخرجي من حلقتين، اتبقوا 2، اسحبي الخيط واخرجي منهم. الدائرة واسعة يا رندا، عايزة اضيقها اعمل ايه؟ شدي خيط البداية شوية، ضيقي مركز او سنتر الدائرة زي ما انت عاوزة. كمان مرة عمود كمان، نلف الخيط وبدخل، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، بقوا 2، اسحب الخيط واخرج منه، وبكمل لغايه ما يكون معايا 16 غرزه عمود بلفه. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني كده معايا 15 عمود. العمود رقم 16 هبتدي اشتغله معاكم. بيكون معايا على الابره حلقه، بلف لفه واحده بقى 2، بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا كده على الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون. بعد كده هسيب اللون ده، هبتدي اجيب لون جديد، يعني درجي الالوان زي ما انت عاوزه. سيبي منه مسافه ولفيه حلقه على الهواء بالشكل ده، ادخلي داخل الحلقه، اقفليها عقده بدايه، اسحبي الخيط واخرجي منها وشدي خيط البدايه، اقفلي عقده بدايه. اسحبي الحلقه الجديده من تحت الحلقتين اللي اتبقوا عندك على الابره. الخيط طبعا اللي انت شغاله بيه شديه شويه، اظبطي طول العمود. خلصنا كده السطر بتاعنا. خيط البدايه اهو، شديه كويس جدا، اقفليه مركز الدائره بتاعتك. بروح فين بقى يا بنات دلوقتي؟ بروح لثالث سلسله ارتفاع اهي، بدخل فيها وبضيف معايا كل الخيوط اللي انا مش بشتغل بيها على الابره. هسحب الخيط وهخرج منهم ومن تحت الحلقه الموجوده عندي على الابره بغرزه منزلقه. طيب السطر ده انا مش هشتغل يعني فوق العمود نفسه، امال هتشتغلي فين يا رندا؟ شايفين المسافه اللي ما بين كل عمود وعمود؟ يعني مش تحت حرف الفي. طيب انا هدخل في المسافه اللي عند العمود الاول والتاني بغرزه منزلقه بالشكل ده، وابتدي اكون اول غرزه بف. ازاي بكون؟ خيط البدايه كل الخيوط اللي مش محتاجاها بخليها معايا في الخلف اشتغل عليها. هبتدي عشان اشتغل غرزه بف، بسحب الخيط واخرج من الحلقه الموجوده عندي على الابره، واسحب لفوق زي ما احنا شايفين بالشكل ده،
شوفي الارتفاع اللي انت حباه لغرزة البف، لف الخيط، تدخلي فراغك هو اسحبي الخيط واخرجي، شدي لفوق كده مرة، لف الخيط، ادخلي نفس الفراغ، اسحبي الخيط واخرجي، شدي لفوق، تالت مرة لف الخيط ادخلي، اسحبي الخيط واخرجي، شدي لفوق، رابع مرة لف الخيط ادخلي، اسحبي الخيط واخرجي، لغاية ما ترفعي الخيط للارتفاع اللي انت واقفة عنده. معانا كده كام حلقة على الابرة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هسحب الخيط واخرج من 8 ما عدا الاخيرة، بقت كده الاخيرة واللي سحبتها دلوقتي هسحب الخيط واخرج منها. كده بكون اشتغلت غرزة بف. باخد بعدها سلسلة مسافة هلف الخيط، وما بين العمود اللي بعده واللي بعده، يعني العمود التاني والتالت اهو، بدخل واشتغل غرزة بف تاني. 1 2 3 4 9 حلقات على الابرة. اسحبي وخرجي من 8 بقوا 2، اسحبي وخرجي من 2، خدي سلسلة مسافة. بكرر تاني مرة غرزة البف. بيكون معاكي حلقة، لف الخيط، ادخلي ما بين العمودين، مش فوق العمود، لا ما بين العمودين، اسحبي الخيط واخرجي، واسحبي لفوق، لف الخيط تاني مرة، ادخلي، اسحبي الخيط واخرجي، ارفعي لفوق. 3 4 9 حلقات على الابره. اسحبي الخيط واخرجي من 8، ارجعي اسحبي الخيط واخرجي من 2 وخدي سلسله مسافه. وبكرر دوت لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في النهايه. كده معايا 16 غرزه بف. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. غرزه البف من اجمل وارق طبعا واشيك الغرز اللي انا بحبها جدا في الكروشيه. اخد سلسلة بعديهم. هنا بقى هسيب المكان دوت اللي فيه غرزة بف، اروح اقفل على طول عند السلسلة لاني هبتدي اشتغل فيه مكان السلسلة. لكن لو مش حابين تعملوا كده، بروح فوق غرزة البف اقفل بمنزلقة وابتدي اغير اللون بتاعي الجديد. الخيوط خلاص اللي فاتت انا ممكن استغنى عنها واقصها خالص من المكان ده. اما اذا بتحبي تتممي على شغلك بتسيبي 10 سنتي، وبعد كده بإبرة التنظيف بتبتدي تخيطي بقية الخيوط الباقية عندك خلف الشغل. نسيب مسافة بسيطة وبقفل عقدة بداية. هسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة هنا اهي، شدي الخيط كويس، خدي بقى الخيطين الجداد دول معاكي في الخلف، امشي لغاية السلسلة بمنزلقة وابتدي اكون اول غرزة بوب كورن. فوق كل غرزة سلسلة بكون غرزة بوب كورن واحدة. برتفع 1 2 3 سلسلة، وفي نفس المكان هكمل 4 عمود بلفة، بما فيهم العمود الاول ده بيكون معايا 5 غرزة عمود بلفة لكل غرزة بوب كورن غرزة فشار. وغرزة البوب كورن من تاني الغرز المنتفخة في الكروشيه. تالت واحدة بتكون غرزة الكلاستر او العنقود. نشتغل كده 2 3 4 5. كده اول عمود كان عبارة عن السلاسل، وبعد منه 4 عمود. اسحبي حلقة الاخيرة العمود الاخير، وفي تالت سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل اسحب الحلقة دي من الخلف، والمرة دي هاخد سلسلتين مسافة 1 2. هنروح فين؟ بلف الخيط على الابرة، بسيب الباف نفسها وبروح للسلسلة اللي هي ما بين كل غرزة وغرزة. هكون بوب كورن مكونة من 5 عمود. 1 2 3 4 5. طيب قبل ما نكمل غرزة البوب كورن بتاعتنا، هل يا رندا انا ممكن استبدل غرزة البوب كورن بغرزة كلاستر، او غرزة الباف بغرزة كلاستر، او اي غرزة من الثلاثة دول باي واحدة منهم؟ مفيش اي مشكلة، هتديكي نفس النتيجة. لكن طبعا اكثرهم انتفاخا بتكون غرزة البوب كورن، لكن كل واحدة فيهم ليها شكل مختلف. يعني بصوا دي تحسيها انسيابية وناعمة خطوطها، دي منتفخة وبارزة جدا. الكلاستر بتكون يعني ما بين الاتنين، يعني في الوسط في الجزء التاني، يعني دي الاولى، التانية الكلاستر، دي التالتة في الانتفاخ. ندخل فوق حرف الفي الاول غرزة، اسحب بقى الحلقة دي من تحته واخد سلسلتين 1 2، وبروح فوق كل فراغ بكون غرزة بوب كورن غرزة فشارة. بعد كل غرزة في سلسلتين مسافة. بكمل وارجع لكم نكمل السطر الاخير مع بعض ونشوف كمان طريقة التشبيك. رجعت لكم تاني وكده خلاص في نهاية السطر. اخر حاجة اشتغلتها كانت بوب كورن في سلسلتين. بروح لاول غرزة بوب كورن بقفل بغرزة منزلقة
ونبتدي نضيف اللون الاخير، وهو بيكون اللون طبعا اللي بقول لكم بنجمع بيه كل الوحدات مع بعض بلون واحد، بيكون الابيض، الاوف وايت، الاسود، اي لون انت حباه، البراون، الكحلي، زي ما انتوا عاوزين. نبتدي نسيب مسافة بسيطة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، هقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. الخيط الاخير اللي بشتغل بيه هو بس اللي بسحبه مع الخيط الجديد في ظهر الشغل. مش بشتغل فوق غرز البوب كورن، بردك بشتغل فوق السلسلتين. ببتدي اكون حاجة يا بنات. الفراغ الاول هكون فوقيه زاوية، الزاوية بتكون مكونة من 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة في نفس الفراغ، بعديهم باخد سلسلة مسافة، وبعد كده الفراغ اللي بعده 3 عمود بس، اللي بعده 3 عمود بس، اللي بعده 3 عمود بس، يعني فراغ فيه زاوية و3 فراغات بيكون فيهم 3 عمود بلفة بس. ما بين كل فراغ وفراغ باخد سلسلة مسافة، ودي حاجة ما ننساهاش خالص. 1 2 3 سلسلة، وهعتبرهم اول عمود، وابتدي اكون كمان 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2، يبقى كده 1 2 3، كمان 3 سلسلة، 1 2 3، وعلشان هي زاوية فبشتغل كمان مرة 3 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 3، كده اشتغلنا الفراغ الاول. هاخد سلسلة مسافة، هروح للتاني، التاني بيكون مرة واحدة بس بشتغلها فوقيه. يعني ايه مرة واحدة؟ بالنسبة لغرزة الجراني المرة الواحدة بتكون 3 عمود بلفة. 1 2 3 عمود في نفس الفراغ. تمام، يبقى الزاوية بيكون فيها مرتين، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. سلسلة مسافة المرة الواحدة بتكون 3 عمود بلفة، سلسلة مسافة الفراغ اللي جاي 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، يبقى كده مرة 2، تالت فراغ بشتغل فيه 3 عمود. 1 2 3 سلسلة، وهنبتدي الفراغ بقى رقم 4 تاني، هرجع تاني اكون زاوية، هلف الخيط واشتغل. الزاوية بتبقى ايه يا بنات؟ 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود بلفة. 1 2 3. طيب بالنسبة للبنات اللي سألوني طريقة تشبيك غرزة الجيراني ازاي يا رندا، وجالي عليها اسئلة كتير جدا، هي طريقة سهلة جدا وبسيطة، معرفش الناس بتبقى متعقدة منها وخايفة منها ليه. لا، سهلة وبسيطة، وهي دي اللي هنشرحها مع بعض دلوقتي، طريقة تشبيك وحدتنا النهاردة. طيب انا كده من الزاوية اشتغلت 3 عمود، فاضل لي 3 سلسلة و3 عمود بلفة كمان. مش هشتغل ال3 سلسلة كاملين، امال هتعملي ايه يا رندا؟ هشتغل سلسلة واحدة من ال3 وخيطك لفوق، وهاتي الوحدة المقابلة ليكي اللي هتشبكي فيها من الخلف مش من الوش، وشها اهو، ظهر الوحدة اهو، ده مكان ال3 سلاسل اللي في الزاوية. بنزل من تحتهم، اسحب الخيط واخرج كده معي الحلقة الاساسية، والحلقة اللي سحبتها 2 هسحب الخيط واخرج منهم هما الاتنين بغرزة حشو. والسلسلة التالتة هبتدي اشتغلها، يبقى اشتغلت سلسلة، شبكت بحشو، ادتني من فوق كأني اشتغلت سلسلة رقم 2، وبعد كده اشتغلت سلسلة. هرجع تاني بقى لزاويتي اللي انا كنت لسه بكملها، فاضل لي فيها 3 عمود هشتغل. 1 2 3. المفروض اروح اشتغل في الفراغ ده، بس عشان اروح من هنا لهنا كنت بعمل ايه؟ باخد سلسلة مسافة، مش هاخدها. طب هتعملي ايه؟ هروح بقى للوحدة اللي ورا دي. انا طبعا ال3 عمود قصاد ال3 عمود، هنا انا عند الفراغ اللي فيه السلسلة، مكان السلسلة اللي هشتغلها هنا اهو، لكن مش هشتغلها، اروح من تحت السلسلة اللي ورايا، اسحب الخيط واخرج، واسحب الخيط واخرج من حلقتين، يبقى كأني اشتغلت السلسلة اهي. من فوق اداني شكل ايه؟ شكل حرف الفي للسلسلة. هروح بعد ما شبكت للفراغ بتاعي اللي انا هشتغله 3 عمود بلفة. 1 2 3. سلسلة مش هناخدها، مش هناخدها، هسيب السلسلة وهروح ورا اهو المكان اللي فوق السلسلة، هنزل من تحته، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من تحت الحلقتين دول، ادتني مكان السلسلة. تمام، ارجعي لوحدتك تاني مرة، بتكوني 3 عمود. 1 2 3. باخد سلسلة، باخد سلسلة بس مش هاخدها. ليه مش هتاخديها؟ لاني هشبك ورا بغرزة حشو، هتديني مكان السلسلة، فما ينفعش اشتغل السلسلة واشبك بحشو، هيديني من هنا فراغ كبير جدا.
انا كده كونت كام مرة؟ 1 2، دي تالت مرة بشتغل فيها 3 عمود. 1 2 3. مسافتك السلسلة مش هتاخديها، لكن هتشبكي ورا بغرزة حشو، وتروحي هنا بقى الفراغ رقم 4 بتكوني زاوية 3 عمود تشتغليهم الاولانيين. 1 2 3. طيب هنشبك الزاوية يا رندا، باخد 3 سلاسل، خدي سلسلة منهم، روحي من تحت ال3 سلاسل اللي في الخلف اسحبي واشتغلي غرزة حشو، خدي السلسلة رقم 3، ارجعي تاني في نفس فراغك كوني 3 عمود بلفة التانية. 1 2 3. عندك وحدات مقابلة في الجهة التانية، اشبكي بنفس الطريقة. ما عندكيش خلاص مفيش اي مشكلة، بتبتدي تشتغلي بقى ايه بدون تشبيك. بصوا دي طريقة تشبيك الجراني، وانتي بتشتغلي السطر الاخير بتقومي بتشبيك الوحدات بتاعتك. طبعا انا مش قصده يعني انا مش الالوان انا حبيت ان احنا نشتغلها بشكل مختلف، حبيت اوريكم ان احنا ممكن نشتغلها ساده، ممكن نشتغلها بالالوان، تجمعي مجموعه الوان متداخله قريبه من بعضها او من نفس درجه اللون وتبتدي تشتغلي بيها وتشبكي السطر الاخير بس بلون واحد. يعني انا مثلا كان ممكن اشتغل هنا بردك وحده مكونه من مجموعه الوان بس السطر الاخير بردك هيكون باللون الابيض. يبقى كده شرحنا مع بعض وحدتنا، وبنكمل بنفس الطريقه هي اني باخد سلسله وبشتغل 1 2 3 فراغات بشتغل فيهم 3 عمود، ورقم 4 بكون زاويه مكونه من 3 عمود 3 سلسله 3 عمود بلفه. بكمل بنفس الطريقه، وفي نهايه السطر بقفل في ثالث سلسله ارتفاع بغرزه منزلقه. مش هطول عليكم كده، خلاص بتكون وضحت فكرتنا النهارده ووضحت الوحده بتاعتنا كمان. بنكملها بنفس الطريقه وطريقه التشبيك اللي طلبتوها مني اكتر من مره شرحتها معاكم، ولو ان احنا شرحناها في وحدات كتير جدا وفي في اكتر من مربع وفي اكتر من منتج، لكن اتمنى الطريقه تكون سهله وبسيطه عليكم. ولو حابين ان احنا نشرحها مع بعض تاني 10 مرات 100 مره زي ما احنا حابين، انا على راسي من فوق من عينيا الاتنين. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.